الله. بعض الناس قالت حبك بدعة، بل قلت إني أرى في حبي الإبداع. قالوا ألا تخشى كلام الناس سوء، قالوا ولا تخشى كلام الناس سوءا، قلت كلا لو أغلقوا الأسماع. قالوا إذا هذا فراق بيننا، قالوا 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 ولا تخشى كلام الناس سوى، قلت كلا لو أغلقوا الأسماع. قالوا إذا هذا فراق بيننا، قالوا إذا هذا فراق بيننا، قلت إذا هاكم أسمعكم ويا وداعي وداعي سبب ما أشوف للفرقة وداعي يبا سبب ما أشوف ما أشوف يبا لي الفرقة للفرقة وداعي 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 ترى يا حسين مو سهلة يبا ترى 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 يا حسين حسين مو سهلة مو سهلة مو سهلة وداعي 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 صريت للبار متوجه أنا صريت أخ صريت للبار متوجه وداعي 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 ثبتنا على حب ابن الزكية صلوات. اللهم صل على رجف بي القلم مله، رجف بي القلم خادم ربك. ايوه احنا حتى ما نطيل على مسامعكم الطيبه ان شاء الله. لا تريدون نكمل بعد بس المقطع هذا؟ صفقوا لي صفقوا لي والله. اي.